السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بدنا نحكي عن الزاوية الخارجية، شلون بدنا ناخذ قياس الزاوية الخارجية. المرة الماضية كنا عم نحكي عن الزاوية الداخلية، اليوم بدنا نحكي عن الزاوية الخارجية، كيف بدنا ناخذ قياسها للزاوية الخارجية. في عندك أسهل طريقة إنه تاخذها هيك على شي حيط جاذب، بتحطها بهذا هيك بهي الطريقة، بتحط القشاطة من هون بحيث انه يكونوا الكنار هذا والكنار هذا قائم على القشاطة، فبتعمل خط من هون هيك. هاي القطعة وهذا الجنب بده يركب على السقف، اللي بده يركب على الحيط هذا من تحت، وهذا اللي بده يركب على السقف. بعد ما ناخذ علام نفتح المتر هيك بيطلع 15 سنتي. هي الجنب هذا اللي بده يركب على السقف، فالزاوية تبعيته راح تكون 15 سنتي، إن كانت الزاوية داخلية أو كانت خارجية. بعد ما أخذنا قياس الزاوية الخارجية أو الداخلية، هلا إذا كانت الزاوية خارجية فبدنا ناخذ من هون، من هاي الزاوية هاي لهون 15 سنتي، وإذا كانت داخلية بدنا ناخذ من فوق من هون لهون 15 سنتي. هلا بالنسبة لهي رح نقص زاوية خارجية، فرح ناخذ من هون هيك 15 سنتي. هلا المنشار بده يجي من هون، من هالنقطة هي من هون لهالنقطة هي من هون، ما رح يجي لهون لهي النقطة هي، بده يجي هيك بهي الطريقة لهون. هلا بالنسبة للمنشار ما بصير المنشار تقص بالمنشار هيك بشكل جالس، فبدك تميل ايدك 45 درجة بهالشكل هذا. هيك بنكون قصينا الزاوية الخارجية. هلا أنا عندي قطعة تانية مقصوصة جاهزة، هالقطعتين هيك رح يركبوا بهي الطريقة. هلا هاي الزاوية خارجية، إذا كانت داخلية فرح تقص من هون ومن هون، من هون 15 سنتي ومن هون 15 سنتي، مشان يركبوا بعدين لقدام هيك بهي الشكل. رح قص هاي زاوية داخلية، ومن هذا الجنب رح قصها زاوية داخلية. الزاوية الداخلية هلا بدنا نقص من هون نحن. الزاوية الخارجية قصيناها من تحت من ناحية الحيط، الزاوية الداخلية رح نقصها من ناحية السقف من هون، كمان نفس الطريقة 15 سنتي. بالنسبة للمنشار بده يجي لهون لهذا الطرف، مو لهون، لهذا الطرف بده يجي. هاي أول زاوية. الزاوية الثانية كمان من هون. هلا بالنسبة للزاوية الداخلية ميلة المنشار من هون هيك، الميلة من هون لأنه رح يركب القطعة الثانية، رح تركب من هون بهالمكان هذا. الزاوية الخارجية ميلة المنشار هيك كمان، لأنه القطعة الثانية رح تركب من تحت من هون.
هاي الزاوية الداخلية. هلا كيف راح يركبوا؟ في عنا قطعة هيك والقطعة الثانية هيك. هاي الزاوية الداخلية. بالنسبة للزاوية الخارجية هيك راح يركبوا بهاي الطريقة. هاي الزاوية الخارجية. بالنسبة للأخ اللي كان عم يسأل بالنسبة لتركيب البانو إذا كان الحيط فيه مطبات أو مروج أو تعبان، فالبانو بالعادة نحن بنركبه بتكون السماكة التلزيق تبعه يعني ميلي قريبة للصفر، ميلي ميليين. فإذا كان الحيط تعبان عندك فبدك بدك تسمك المعجونة أو الجبسين اللي عم تحطه تحت البانو، بدك تعطيه سماكة نص سنتي لحتى الزوايا يجمعوا على بعض وما يعمل فيه مشاكل، وتحسن تركلج بالزوايا. ويفضل إذا كان البانو هيك ناعم وصغير يفضل إنه الحيط يكون جالس، لأنه إذا كان ناعم وصغير وأعطيه سماكة نص سنتي راح يطلع منظره بشع وراح يبين عيب الحيط فيه. يعني الحيط راح يبين إذا فيه عيب ولا ما فيه عيب. وهذا كل شيء لليوم، واستودعناكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.